السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ في شابتر جديد نيوكليوتايد ميتابوليزم أو ليها اسم تاني نيوكليوبروتين ميتابوليزم. نيوكليوتايد ميتابوليزم أو نيوكليوبروتين ميتابوليزم من الحاجات اللي المفروض تتذاكر بعد البروتين على طول عشان بيبقى ليها كلام كتير متعلق بالبروتين ميتابوليزم. نبدأ. أول حاجة هي النيوكليوتايدز أو النيوكليوبروتين موجودة فين في الأكل؟ النيوكليوتايدز او النيوكليوبروتين دي موجوده في الدي ان اي والار ان اي. في اي خليه هيبقى فيها دي ان اي وار ان اي. يعني حضرتك لو بتاكل ميت، الميت ده عباره عن خلايا فهيبقى فيها دي ان اي وار ان اي. لو بناكل فراخ، الفراخ دي عباره عن خلايا، او اي بولتري يعني اللي هو اي حاجه من الطيور هيبقى عباره عن خلايا هيبقى فيها دي ان اي وار ان اي. لو بناكل تيشو بروتين اللي هو زي الليفر والبرين والحاجات دي برضه اكيد هيبقى فيها نيوكليوبروتين. ناكل سمك هيبقى فيها نيوكليوبروتين. طب لو باكل بلانت، البلانت برضه عباره عن خلايا وفيه نيوكليوبروتين، اللي هو مثلا البقوليات كلها، الخضار كله، الحاجات دي كلها عباره عن خلايا، فهي اكيد برضه فيها نيوكليوبروتين. طب ايه اللي مش فيه نيوكليوبروتين؟ لا، هو في حاجات فيها نيوكليوبروتين بكميات قليله. زي ايه؟ زي اللبن ومنتجات الالبان ده فلويد، فالفلويد ده غالبا مفيهوش سيلز. فاللبن ومنتجات الألبان بيبقى الكونتنت بتاعها بتاع النيوكليوبروتين قليل قوي. كمان النقطة التانية، البيض، تقولي البيض مش خلايا، البيض كان خلية واحدة، فأنت متخيل كمية النيوكليوبروتين اللي موجودة في خلية واحدة غير طبعا النيوكليوبروتين اللي موجود في خلايا كتير. وبالتالي بيختلف الحجم أو كمية أو الأماونت أوف نيوكليوبروتين على حسب الأكل. طول ما الاكل اللي انا باكله ده فيه سالز كتير هيبقى فيه كميه نيوكليوبروتين كتير، لكن لما يكون فيه سالز قليله هيبقى فيه نيوكليوبروتين قليل. اشهر الحاجات اللي فيها نيوكليوبروتين قليله اللبن ومنتجات الالبان، الديري برودكتس والايجز، واحنا هنعوز الكلام ده واحنا بنشتغل في النيوكليوبروتين ميتابوليزم. تاني حاجه الامبورتنس. هو الحقيقه النيوكليوبروتين مش بس مهمه في ان انا اصنع دي ان اي وار ان اي. هو الدي ان اي والار ان اي طبعا عباره عن نيوكليوبروتين، بس كل الانرجي كيرنسز برضه عباره عن نيوكليوبروتين. يعني الاي تي بي والسي تي بي والجي تي بي واليو تي بي دول كلهم عباره عن نيوكليوبروتين. الحاجه الثالثه الكاريرز اللي هم النات والنات بي والفات والاف ام ان، دول كلهم برضه عباره عن نيوكليوبروتين. كمان السايكليك اي ام بي والسايكليك جي ام بي اللي هم السكند ماسنجرز، دول برضه عباره عن نيوكليوبروتين. كمان البابس او اللي هو الفوسفو ادينوزايل فوسفوسلفيت اللي هو الاكتف سلفر دونر اللي احنا قلناه مع السيستين امينو اسيد، ده برضه عباره عن نيوكليوبروتين. السام او اللي هو الاس ادينوزايل ميثايونين او الاكتف دونر اوف ميثايل جروب اللي احنا قلناه مع الميثايونين امينو اسيد، ده برضه عباره عن نيوكليوبروتين. فانا النيوكليوبروتين مش اهميتها الوحيده هو تصنيع الدي ان اي والار ان اي، الانرجي كيرنسز، السكند ماسنجرز، الكاريرز، الاكتف سلفر دونر او الاكتف ميثايل دونر، دول كلهم عباره عن نيوكليوبروتين. النقطه اللي بعد كده الدايجيشن. لما باكل نيوكليوبروتين هعمل فيها ايه؟ هكسرها، اعمل لها دايجيشن. مين التيشو اللي بيطلع لي معظم الانزيمز بتاعت الدايجيشن؟ البنكرياس. برضه البنكرياس هيطلع لي الانزيمز المسؤوله عن الدايجيشن اوف رايبونيوكليوتايدز، فيسميه رايبونيوكلييز او ديوكسي رايبونيوكليوتايدز اللي هي الديوكسي رايبونيوكلييزز. يبقى بالرايبونيوكلييزز والديوكسي رايبونيوكلييزز هتتكسر الدي ان اي والار ان اي، هتكسرهم الى اوليجونيوكليوتايدز. بعد كده الاوليجونيوكليوتايدز دي بنشتغل عليها بالفوسفودايستريزز، هتدينا نيوكليوتايدز. بعدين النيوكليوتايدز بالنيوكليوتايديزز عشان في الاخر خالص تديني البيورين بيزز and pyrimidine bases. مين هما البيورين بيزز؟ الادينين and guanine. اما البيرميدين بيزز فهم الثايمين واليورسين والسيتوسين. تمام؟ هل ده معناه ان انا باخد الحاجات دي ادخلها في جسمي بقى اصنع بيها؟ غالبا البيورينز والبيرميدينز اللي انا بصنع بيها احتياجاتي انا في جسمي، سواء كان من الدي ان اي والار ان اي او كل الحاجات دي، انا اللي مصنعهم، جسمي اللي مصنعهم. دي بنسميها دينوفو سانثيز، اللي هو تصنيع من لا شيء. انا مش جايب حاجه من الاكل ومحولها لحاجه نيوكليوبروتين في جسمي،
ده بيحصل بكميات قليله قوي، لكن الاغلبيه العظمى ان انا بصنعه من لا شيء. تعالوا نراجع النقطه دي بسرعه تاني. قلنا السورس بتاعتي في كل الاكل تقريبا كله بيبقى فيه high content of nucleoprotein، سواء كان meat, poultry, fish, legumes, vegetables. الحاجات اللي فيها الكلام ده قليل بتبقى الميلك والديري برودكتس والاكس. النقطة الثانية اللي هي الامبورتنس في الدي ان اي والار ان اي، في الانرجي كيرنسز، في الكاريرز، في السكند ماسنجر، في الاكتيف سلفر دونر اند اكتيف ميثايل دونر. دايجيشن بيحصل بالرايبونيوكليزس والديوكسي رايبونيوكليزس عشان يديني الاوليجونيوكليوتايدز اللي بشتغل عليها بالفوسفودايستريز، يديني نيوكليوتايدز بشتغل عليها بالنيوكليوتايديز بيديني بيورين بيزس اللي هم الادينين والجوانين والبيراميدين بيزس اللي هم الثايمين واليوراسيل اند سيتوزين. مش معنى كده ان انا بدخل دول جوه النيوكليوبروتين سينثيسيس بتاعي او في جوه الاستخدامات بتاعتي. غالبا انا بعمل ده دينوفو بصنعه، لكن لو انا حطيت خطه بيحصل بس بكميات قليله. هناخد ايه في النيوكليوبروتين؟ هناخد في النيوكليوبروتين كل واحد من دول اللي هم البيورينز والبيراميدينز بصنعهم ازاي وبكسرهم ازاي. يبقى انا كده هخلص الميتابوليزم. لما اخلص الميتابوليزم في النيوكليوبروتين المفروض اخد البيورين بيز السينثيسيس ديجريديشن والبيراميدين بيز سينثيسيس وديجريديشن. تعالوا نبدا بالبيورين بيز. نبدا في البيورين ميتابوليزم. في البيورين ميتابوليزم اول نقطه هنتكلم عليها السينثيسيس زي ما اتفقنا عشان اخلص كل واحده من البيزس. المفروض ان انا اخد التصنيع بتاعهم والتكسير بتاعهم. مين هم البيورين بيزس عشان نبقى مركزين؟ بس انا عايزه اصنع ادينين وعايزه اصنع جوانين، بس انا عايزه اقول لحضرتك انا مش بصنعهم في صوره بيز، انا بصنعهم في صوره نيوكليوتايد. هو ايه الفرق بين البيز والنيوكليوتايد؟ الادينين لوحده والجوانين لوحده ده بيز، لكن لما اقول لك ادينوزين مونوفوسفات يبقى انا كده نيوكليوتايد، جوانوزين مونوفوسفات يبقى انا كده نيوكليوتايد. اي حاجه انا داخل فيها البيزس في جسمي في اي فانكشن كانت بتبقى في صوره نيوكليوتايد. فانا ما بصنعش بيز، انا بصنع نيوكليوتايد. يعني انا بصنع الريبوز او ديوكسي ريبوز ماسك في البيز في كربون 1 وماسك في كربون 5 في الفوسفات. ده الفورم اللي انا بصنعه. بصنع ايه؟ بصنع الريبوز او ديوكسي ريبوز اكوردنج انا عايزه دي ان اي ولا ار ان اي ولا عايزه في حاجه ثانيه، وكربون 1 تبقى ماسكه في البيز وكربون 5 تبقى ماسكه في الفوسفات، اللي هي انا بصنع نيوكليوتايد ما بصنعش بيز. هصنع ازاي؟ عندي طريقتين اصنع بيهم، يا اما حاجه اسمها دينوفو سينثيسيس يا اما حاجه اسمها سالفيج باثواي. تاني، يا اما حاجه اسمها دينوفو اللي هو من لا شيء زي ما احنا كنا بنعمل كده دينوفو سينثيسيس اوف فاتي اسيد اللي هو انا بصنع من الاول خالص، انا ما عنديش حاجه وبصنعها. او سالفيج ده انا عندي البيز فانا عايز امسك عليها الفوسفات والريبوز. لا، ده انا عندي البيز مع الريبوز او ديوكسي ريبوز وانا عايز اضيف بس الفوسفات، اللي هو انا عندي حاجه وعايز انقذها. سالفيج اللي هو الانقاذ، بدل ما انا اقعد اكسرها بقى وبعدين اصنع من اول وجديد. طب ما هي موجوده هي وكويس، بدل ما موجوده وكويسه احولها بقى من كونها بيز او نيوكليوزايد الى نيوكليوتايد. يبقى انا في الدينوفو انا بصنع البيز وبصنع النيوكليوتايد على بعضها، لكن في السلفيج انا عندي البيز وهحولها نيوكليوتايد او عندي النيوكليوزايد وهحولها الى نيوكليوتايد. نتكلم الاول عن الدينوفو سينثيسيس. الدينوفو ده شكل الرينج بتاعت البيورين بيز، وانا قايلها قبل كده في جلايسين امينو اسيد وهحط اللينك بتاعها. دلوقتي انا عندي هي عباره عن 2 رينجز، دي بتبقى نيتروجين 1 انا ببدا من هنا، دي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تمام. دي من هنا العد 1 2 3 4 5 6 7 8 9. انا هشرح بالطريقه بتاعت الاندر جراديويت اللي هو اللي يهم حضرتك كاندر جراديويت، لكن لو حضرتك عايز الستبس بالتفصيل حضرتك بوست استاذن حضرتك تسيب لي ده في الكومنتس وهعمل لها فيديو لوحدها. بس اللي انا هقوله دلوقتي ده على مستوى الاندر جراديويت. في مستوى الاندر جراديويت مش مطلوب من حضرتك الستبس ان ديتيلز، مطلوب من حضرتك كل حاجه جايه منين واول خطوه، وبعد كده هحول ده لادينين وجوانين ازاي. لكن ستيب باي ستيب مش مطلوبه من حضرتك، اللي مطلوب منه ستيب باي ستيب البوست. لو مهمين بالنسبه لك استاذنك تسيب ده في الكومنتس واعمل لها فيديو لوحدها. نرجع. ان 1 دي جايه منين؟ جايه من الاسبارتيت او اللي هو الاسبارتيك اسيد.
طيب N2 جايه منين؟ جايه من كربونه واحده متشاله على التترا هيدروفوليت اللي احنا بنسميها 1 كربون مويتي اتاتشد تو تترا هيدروفوليت، وبتبقى في الفورمايل 4، فبنسميها فورمايل تترا هيدروفوليت. يبقى تاني N1 جايه منين؟ نيتروجين نمبر 1 دي جايه من الاسبارتيك اسيد او من الاسبارتيت. C2 جايه منين؟ C2 جايه من 1 كربون مويتي متشاله على التترا هيدروفوليت في الفورم بتاع فورميك اسيد او اللي هي الفورمايل، فاسمها فورمايل تترا هيدروفوليت. N3 و N9 النيتروجين رقم 3 والنيتروجين رقم 9 جايه من الامايد اوف جلوتامين. لو حضرتك مش فاكر ايه الفرق بين الامايد والامينو جروب اوف جلوتامين، انا قايلاها في الجلوتامين امينو اسيد، وبرده ان شاء الله هسيب اللينك بتاعها في الديسكربشن بوكس عشان ترجع لها لو مش فاكرها. C4 و5 وN9 وN7 دي كلها جايه من الجلايسين، الجلايسين داخل كله في تصنيع البيورين بيز. C6 جايه من الكربون دايوكسيد اللي هو بتاع الريسبيريشن يعني، او في السوليبل فورم ممكن نسميه بايكارب. فلو جيت قلت لك ان الكربون 6 جايه من البايكارب ده صح، لان ده السوليبل فورم في كربون دايوكسيد. C8 برضو جايه من 1 كربون مويتي متشاله على التترا هيدروفوليت، بس هنا هتبقى في الميثيلين فورم. يبقى C2 و C8 الاثنين جايين من 1 كربون مويتي متشاله على التترا هيدروفوليت، بس C2 جايه من 1 كربون مويتي in the form of فورمايل، فبسميها فورمايل تترا هيدروفوليت. لكن C8 جايه in the form of ميثيلين، فبسميها ميثيلين تترا هيدروفوليت، وان شاء الله هنعرف الفرق بينهم واحنا بنشرح الفوليك اسيد. يبقى تاني كمان نقطه هنا، اشهر امينو اسيد بيدي 1 كربون مويتي للتترا هيدروفوليت هو السيرين امينو اسيد. فلما يجي لك في الام او في الترو اور فولس ان السيرين دخل في تصنيع البيورين بيز، تقول لا غلط، وانا عندي كربونتين جايين من على التترا هيدروفوليت. طب مين اللي ادى الكربونه للتترا هيدروفوليت؟ السيرين. يبقى السيرين بكده داخل فعلا في تصنيع البيورين بيز. ازاي؟ عن طريق ان هو بيدي كربونه للتترا هيدروفوليت في صوره فورمايل بقى تديني كربون 2، في صوره ميثيلين تديني كربون 8، مش هتفرق. لكن اكتر امينو اسيد بيدي 1 كربون مويتي تتشال على التترا هيدروفوليت هو السيرين امينو اسيد، وبالتالي السيرين امينو اسيد enter in the purine base biosynthesis. يبقى تاني نرجع، النيتروجين رقم 1 جايه من الاسبارتيت او الاسبارتيك اسيد. كربون نمبر 2 جايه من 1 كربون مويتي متشال على التترا هيدروفوليت in the form of فورمايل، اسمها فورمايل تترا هيدروفوليت. N3 و N9 اللي هي نيتروجين نمبر 3 ونيتروجين نمبر 9 جايه من الامايد اوف جلوتامين. C4 و5 و N7 جايه من الجلايسين امينو اسيد. C6 جايه من الكربون دايوكسيد او اللي هو البايكارب. C8 جايه من 1 كربون مويتي متشال على التترا هيدروفوليت اللي هي في صوره ميثيلين، واتفقنا اكتر امينو اسيد بيشيله سواء كان فورمايل او ميثيلين السيرين امينو اسيد. اتفقنا ان انا ما بصنعش بيز، امال انا بصنع ايه؟ بصنع نيوكليوتايد. فانا عايزه اصنع دي متشاله هنا، متشاله على كربون 1 في ريبوزه ماسكه في فوسفات. يبقى انا الاول محتاجه اجيب ريبوز ماسكه في فوسفات. طب مين اكتر باثوي كان بيديني الريبوز فوسفات او الريبوز 5 فوسفات؟ الاتش ام بي شنط. يبقى انا هروح للاتش ام بي شنط، ولو حضرتك مش فاكر ده هسيب اللينك بتاعها عشان نراجعه. اروح الاتش ام بي شنط اخد منها الريبوز 5 فوسفات، بس الريبوز 5 فوسفات ده مش اكتف، انا عايزه احوله الى الاكتف فورم. الاكتف فورم اوف ريبوز 5 فوسفات هو فوسفوريبوزايل بايروفوسفات، اسمه ايه؟ PRPP، فوسفوريبوزايل. طب انا جايبه اصلا ريبوز ماسك في فوسفات، فده اسمه فوسفوريبوزايل. باجي هنا اروح حاطط له كمان 2 فوسفات، 2 فوسفات دي اسمها بايروفوسفات، يبقى هو كده اسمه فوسفوريبوزايل بايروفوسفات، يعني ريبوزه ماسكه في 3 فوسفات. بس ما قلتش تراي فوسفات، ليه؟ لان واحده فيهم ماسكه في كربون 5 والاثنين التانيين ماسكين في كربونه ثانيه، فمش هقدر اقول عليهم ان هم 3 فوسفات لان هم مش ورا بعض. لا، ده هو فوسفوريبوزايل، فوسفوريبوزايل في فوسفيته واحده ماسكه لوحدها كده، وبعدين بايروفوسفات وفي فوسفتين ماسكين جنب بعض. يبقى الاكتف فورم اوف ريبوز 5 فوسفات هو الفوسفوريبوزايل بايروفوسفات، بصنعه من الريبوز 5 فوسفات. طب انا جبت اصلا الريبوز 5 فوسفات منين؟ جبته من الاتش ام بي شنط. طب هحوله الى فوسفوريبوزايل بايروفوسفات منين؟
احوله الى فوسفورايبوزايل بايروفوسفات عن طريق انزيم اسمه فوسفورايبوزايل بايروفوسفات سينثيز، وهو ده اول خطوه في الدينوفو سينثيز اوف بيرين بيز. يعني انا اول خطوه عندي مش ان انا اصنع البيز، لا، ان انا اجيب الفوسفورايبوزايل بايروفوسفات اللي هو الاكتف فورم اوف رايبوز 5 فوسفات، وبعد كده اصنع عليه البيز. يبقى انا الاول هجيب الرايبوز 5 فوسفات من الاتش ام بي شنط، هحوله الى فوسفورايبوزايل بايروفوسفات عن طريق الفوسفورايبوزايل بايروفوسفات سينثيز، وهو ده الكي انزيم بتاع الدينوفو سينثيز اوف بيرين بيز. طب انا صنعته ازاي؟ جبت الاثنين فوسفيتا منين؟ جبتهم من الاي تي بي. الاي تي بي لما اشيل منه اثنين هيتحول الى اي ام بي او ادينوزين مونوفوسفات. هيبقى اول خطوه هصنع الاكتيف فورم اوف الرايبوز 5 فوسفات اللي هو الفوسفورايبوزايل بايروفوسفات. هصنعه ازاي؟ عن طريق انزيم اسمه فوسفورايبوزايل بايروفوسفات سينثيز. هجيب له 2 فوسفيتا منين؟ من الاي تي بي، احوله الى اي ام بي. تمام كده انا جبت الرايبوز 5 فوسفات، وهنا بقى هيبقى ماسك فيه كمان 2 فوسفات. انا عايز بقى اضيف هنا ايه؟ اضيف هنا البيز. انا همسك اصلا البيز من هنا ازاي؟ انا بمسك دايما الرايبوز مع البيز كربون تو نيتروجين، دي كربونه غالبا بتمسك في البيز في نيتروجين. طب انا همسك في انهي نيتروجينه من دول؟ في البيورين بيز انا بمسك في نيتروجين نمبر 9. يعني انا المفروض اول حاجه هضيفها دلوقتي في البيز هي نيتروجينه رقم 9، لان انا عندي الرايبوز 5 فوسفات. اول حاجه هتمسك في الرايبوز 5 فوسفات هي نيتروجين 9. طب هي نيتروجين 9 دي جايه منين؟ جايه من الامايد اوف جلوتامين. يبقى اول حاجه هجيبها تلزق هنا من ده كله الامايد اوف جلوتامين، وبعد كده هجيب الباقي. زي ما اتفقنا مش مهم بالنسبه لحضرتك كاندر جراديوت، بس لو كبوست ان شاء الله لو حضرتك محتاجه اشرحه لحضرتك. يبقى تاني اتفقنا ان انا الدينوفو سينثيز معناها ان انا بصنع البيز وبصنع كل حاجه، بس انا ما بصنعش في صوره بيز، انا بصنع في صوره نيوكليوتايد اللي هي الرايبوز وماسكه في فوسفيتا وماسكه في البيز. اول حاجه بجيبها هي الاكتيف فورم اوف رايبوز 5 فوسفيت اللي هو الفوسفورايبوزايل بايروفوسفيت. انا بجيب الرايبوز 5 فوسفيت من الاتش ام بي شنط، وهضيف عليه 2 فوسفيتا من الاي تي بي، احوله الى اي ام بي عن طريق انزيم اسمه فوسفورايبوزايل بايروفوسفيت سينثيز، وده هو الكي انزيم اوف ذا نوفو سينثيز اوف بيورين بيز. بعد كده ببدا اضيف البيورينز، لان انا بمسك كربون 1 في البيورين بان 9 كربون 1 في الرايبوز بان 9 في البيورين، فاول حاجه هصنعها هي ان 9 في البيورين. يعني اول حاجه هجيبها هو الجلوتامين عشان اجيب منه الامايد جروب. بعد كده بقيه الحاجات هجيبها منين؟ ان 3 وان 9 اتفقنا من الامايد اوف جلوتامين، ان 1 من الاسبارتيت، سي 2 جايه من الفورمايل تتراهيدروفوليت اللي غالبا اللي مديله سيرين، وسي 8 جايه من الميثيلين تتراهيدروفوليت اللي غالبا اللي مديله سيرين، وبعد كده سي 4 و5 وان 7 جايه من الجلايسين، وسي 6 جايه من الكربون دايوكسيد. هل انا كده اللي انا صنعته ده ايه؟ ادينين ولا جوانين ولا ايه؟ انا عايز هما البرينز قلنا ادينين وجوان، اللي انت صنعته ده ادينين ولا جوانين؟ لا ولا ده ولا ده. امال انا اللي صنعته ايه؟ اللي انا بصنعه في الاول ده انا بصنع دي بقى ماسكه في ده، ودي فيها دبل بوند، ده اسمه اينوزين مونوفوسفات. ده اول حاجه بتتصنع من البيورين في البيورين ميتابوليز. في الدينوفو سينثيز انا ولا بصنع ادينين الاول ولا بصنع جوان، امال انا بصنع ايه؟ بصنع اينوزين مونوفوسفات. هو ده واحد من البيورين بيزز، بس ده مش داخل عندي في حاجه في جسمي، مش بيصنع منه حاجه. هو ده البريكيرسر او اللي بيطلع قبل او اللي انا هجيب منه بعد كده الادينين والجوان. ده البريكيرسر اوف ادينين اند جوان. تمام. عايزه احوله بقى الى ادينين وجوان. تمام. عشان تحوله لادينين انت محتاج تشيل الكيتون جروب دي وتخلي مكانها امينو جروب NH2. يعني انا عشان احول الاينوزين مونوفوسفات الى ادينين مونوفوسفات عايز ايه؟ عايز امينو، صح؟ وعايز طاقه. يبقى انا هكسر اي تي بي، تمام، وعايز امينو. هجيب الامينو منين؟ هجاوب امينو من الاسبرتيت امينو اسيد. يبقى انا عشان احول الاينوزين مونوفوسفات الى ادينوزين مونوفوسفات عايز امينو جروب، هجيبها منين؟ من الاسبرتيت امينو اسيد. وعايز طاقه، هجيبها منين؟ من الاي تي بي. يعني ده منطق ان انا هصنع اي ام بي اكسر اي تي بي؟ لا طبعا. امال انا هعمل ايه؟ هكسر هنا، هيبقى السورس اوف انرجي بتاعي هو جي تي بي. وانا مش منطق علشان اصنع اي ام بي اكسر اي تي بي، اصنع ادينوزين مونوفوسفات اكسر له ادينوزين تراي فوسفات، مش منطق. يبقى تاني اول حاجه بتتصنع في الدينوفو سينثيز اوف بيورين بيزز هو الاينوزين مونوفوسفات. ده مش داخل في حاجه، لكن ده البريكيرسر بتاعه. عشان احوله الى ادينوزين مونوفوسفات
انا محتاج امينو جروب هجيبها من الاسبارتيت امينو اسيد، ومحتاج انرجي هجيبها من الجي تي بي. ليه ما جبتهاش من الاي تي بي؟ لان مش منطق ان انا اصنع ادينوزين مونوفوسفات بتكسير ادينوزين ترايفوسفات. تمام؟ تمام. طب لو انا عايزه احول الادينوزين مونوفوسفات ده الى جوانوزين مونوفوسفات، قال لك انا هسيب الدبل بوند او دي زي ما هي، بس هاجي هنا واروح ضايف امينو جروب. طب هتجيب الامينو جروب دي منين؟ من الاسبارتيت برضو؟ لا، من الجلوتامين. يبقى انا هضيف امينو جروب في حاله الادرينال، بس انا هجيبها منين؟ من الاسبارتيت. لكن لما هضيف امينو جروب في حاله الجوانين هجيبها منين؟ من الجلوتامين. وبرضو محتاج طاقه. هنا بقى هل هجيب الطاقه من الجي تي بي؟ لا، برضو هنا هجيبها من الاي تي بي. يبقى انا لو بصنع ادينوزين مونوفوسفات محتاج جوانوزين ترايفوسفات. لو انا بصنع جوانوزين مونوفوسفات محتاج ادينوزين ترايفوسفات، وبالتالي وجود الاثنين بيأثر على بعض. يعني انا لو عندي اي تي بي كتير هصنع جوانين كتير، لكن لو انا عندي جي تي بي كتير هصنع ادينين كتير. تعالوا نراجع الدينوفو سينثيسيس اوف بيورين بيزز. اتفقنا كلمه دينوفو ان انا بصنع نيوكليوتايد على بعضها انكلودنج البيز. اول حاجه المفروض تجهز هو الريبوز 5 فوسفات اللي انا جايبه من الاتش ام بي شنط. بعد كده بحوله للاكتيف فورم اوف ريبوز 5 فوسفات اللي هو الفوسفوريبوزايل بايروفوسفات عن طريق انزيم اسمه فوسفوريبوزايل بايروفوسفات سينثيز، وبجيب له 2 اي تي بي، بجيب له 2 فوسفات من الاي تي بي، وهو ده الكي انزيم بتاع عمليه الدينوفو سينثيز اوف بيورين بيزز. بعد كده ببدا اضيف له الحاجات بتاعه البيورين بيز. اول حاجه بتضاف هي N9 لان هي اللي بتمسك في كربون 1 في البيوري في الريبوز، وN9 دي جايه من الامايد اوف جلوتامين. فاول حاجه بضيفها هو الجلوتامين امينو اسيد. بعد كده بقيه الحاجات بتيجي منين؟ عندي N1 جايه من الاسبرتيت، C2 جايه من الفورمايل تترا هيدروفوليت، N3 وN9 جايه من الامايد اوف جلوتامين. بعد كده عندي C4 و5 وN7 جايه من الجلايسين امينو اسيد، C6 جايه من الكربون دايوكسيد او اللي هو البيكارب، C8 جايه من الميثيلين تترا هيدروفوليت. واتفقنا سواء الفورمايل او الميثيلين تترا هيدروفوليت غالبا شايلين ال1 كربون دي من السيرين امينو اسيد، وبالتالي السيرين انتر امبيورين بيز بايساينز. بعد ما بصنعه اللي بيطلع لي في الاول ولا هو جوانين ولا هو ادينين، البريكيرسر بتاعهم هو اللي بيطلع اللي هو الاينوزين مونوفوسفات. بيبقى عند كربون 6 دبل بوند. عشان احوله الى ادينوزين مونوفوسفات انا هبدل الكيتون جروب دي بامينو جروب هجيبها من الاسبارتيت امينو اسيد، وهحتاج انرجي هجيبها من الجي تي بي. لكن لو انا هحول الادينوزين مونوفوسفات الى جوانوزين مونوفوسفات انا هسيب الكيتون جروب دي وهضيف عند الكربون 2 امينو جروب. هجيب الامينو جروب في الحاله دي من الجلوتامين امينو اسيد، وهجيب الانرجي من الاي تي بي، وبالتالي الاي تي بي بيأثر على تصنيع الجوانوزين والجي تي بي بيأثر على تصنيع الادينوزين. وكده خلصنا الدينوفو سينثيسيس اوف بيورين بيزز، وان شاء الله السيشن الجايه نبدا في السلفيج. اشوفكم على خير.